أهلا وسهلا ومرحبا بالأخوة والأخوات الأحياء منهم والأموات، تحية للجميع. هاي الحلقة حتكون عن موضوع الأخلاق. والأخلاق يعني أعتقد أنه ما حد يختلف عن أنه أهميتها. يعني هي أكثر ما يمكن يتناوله أكثر من علم، ممكن السايكولوجي، عندك الأنثروبولوجي، حتى الفلسفة تحاول أنه تناول موضوع الأخلاق، وعلى أساسه تصاغ قوانين لدول، وعلى أساسه ممكن بعض الأديان تظهر وتتبنى بعض المبادئ الأخلاقية وتنقلها لدينها، ويعني يسويها يعني جزء من المورال كود اللي يمشي عليها أبنائها أو أتباعها. طبعا هناك عدة أسئلة حنتناولها بهذا الموضوع بس بصورة غير مباشرة. أولا، هل زيادة التدين تعني زيادة في الأخلاق؟ هل الاعتقاد بوجود إله يعاقب ويحاسب يحسن من أخلاق البشر؟ هل الالتزام بالنصوص الدينية أو بالقانون الوضعي يكفي لتكون صاحب أخلاق؟ كلها أسئلة تحتاج إلى مناقشة تفصيلية لفهم كيفية تشكل الأخلاق. ربما نعرض لهذا أكثر في فيديو مستقل، لكن دعنا نعطي مقدمة قد تبدو للوهلة الأولى لا علاقة لها بالموضوع. هنالك مثل أمريكي يقول: سهل مثل قيادة دراجة هوائية. تم تصوير فيديو لتحدي بين لحام ومهندس، وهو أن اللحام سيصنع دراجة بايسيكل وعلى الأخير قيادتها، وكانت ميزتها الوحيدة أي هذه الدراجة أنه عندما تدير المقود في اتجاه تتجه العجلة في الاتجاه الآخر. طبعا تبين بعد انتهاء الاختبار أن معرفة طريقة عمل هذه الدراجة لا يكفي لقيادتها، أي إنها ليست مشكلة معرفية. احفظ هذه الجملة: مهندسنا فشل في قيادة هذه الدراجة ليس بسبب مشكلة معرفية لديه، هو فقط ليس متعود على القيادة بهذه الطريقة. حاول المهندس ولعدة شهور على تعويد نفسه على التأقلم مع هذا النوع من الدراجات فلم يستطع، فأشرك أناسا آخرين وعرض عليهم مبلغ $200 لقيادة البايسكل لمسافة 3 أمتار فقط، لكن الجميع فشلوا. وظل صاحبنا يتدرب يوميا، وبعد 8 شهور من التدريب بدأ فجأة دماغه يتأقلم مع الوضع واستطاع السياقة بشكل شبه جيد. قدم المهندس نسخة أخرى أصغر من هذا البايسكل لابني الصغير، فاستطاع التعلم في أسبوعين فقط، وهذا ليس بمدهش لأن قابلية الأطفال على التعلم من خلال التدريب تكون أسرع. لكن الغريب في هذا أن المهندس احتاج إلى 20 دقيقة لإعادة تعلم قيادة البايسكل العادي مرة أخرى، لأن دماغه كان لا يزال منظم على طريقة عمل البايسكل الأول. الآن عندما نسمع إحصائية لدراسة عن أو من هيئة النزاهة في الدولة العربية السعودية لمحاربة الفساد الإداري في هذه الدولة، وأن السبب الأول في انتشار الرشاوي والاختلاسات هو ضعف الوازع الديني كما هو مدون في الدراسة، وأنه أي أن هؤلاء الفاسدين لا يخافون الله وعذاب الآخرة. نعرف أن هذا الخريط غير صحيح. هذه ليست دراسة صحيحة، وليست دراسة علمية، وليست دراسة أكاديمية محترمة. والدليل أن الفساد في الدول الإسكندنافية يكاد يكون معدوم، رغم أن نسبة معتنقين الأديان فيها 30% فقط. المشكلة لا تكمن في عدم تصحيح المفاهيم والتقصير في غرس مخافة الله في العقول، أي إنها ليست مشكلة معرفية كما في مثال البايسكل، وإنما الاعتياد على ممارسة الخطأ حتى صار ثقافة وتقليد بين أفراد المجتمع، وما يردع بالسلطان أكثر مما يردع بالقرآن. لذلك شوف، رغم كثرة خطباء المنابر والفضائيات الدينية وإذاعات القرآن ونص الشعب بمن فيهم السياسيين يزورون المشاهد المقدسة في العراق مثلا، إلا أننا لا نزداد إلا تماديا في الاختلاسات. ونفس الشيء بالنسبة لقضايا التحرش المنتشرة بالدول العربية. فعندما نزح اللاجئون إلى أوروبا نقلوا عاداتهم
ومشاكلهم معهم، وانتشرت حوادث تحرش لأنها ظاهرة لم تكن تشهدها تلك المجتمعات بمثل هذا العلو. وهكذا إذا تكلمنا عن احترام القانون وثقافة احترام الآخر المختلف وحرية التعبير وحق نقد الأفكار والفكر الليبرالي والعلمانية، وكل هذه الأمور في الغرب أصبحت من البديهيات، ولا تحتاج إلى أن تكون إنسانا خلوقا حتى تؤمن بهذه المفاهيم. الحضارة، حقوق الإنسان، المساواة، هذه مفاهيم حديثة مقارنة بعمر الإنسان الطويل منذ ظهوره، لذلك هي أمور صعبة الفهم وتأخذ وقتا للتأقلم معها، لأنها ليست أخلاق فطرية تطورية تطورت مع أسلاف الإنسان، وإنما تحتاج إلى مستوى من التعقيد العالي في التفكير للتغلب على هذه المشكلة والتخلق بهذه الأخلاق. لكن في لحظة من الاضطراب ترجع سلوكياتنا إلى الهمجية والوحشية والعنصرية التي عهدناها في أسلافنا، وتصبح أخلاق القبيلة هي السائدة، وحتى أخلاق الأغاب هي الأنسب للبقاء في مثل هذه الظروف القاسية المضطربة. كل جماعة من البشر لها كود أخلاقي، حتى العصابة التي تقتل وتنهب وتتاجر بالبشر لها أعراف وثقافة متبادلة بين أفرادها، ولها ثقة أيضا متبادلة بين أفرادها، ويمكن لها أن تكبر وتصبح مافيا، لكن هذه العصابة تحتاج إلى خصائص معينة لتبقى، من بينها أنه يجب التمييز بينها وبين الجماعات المجاورة. لذلك مثلا تضع وشم تاتو، أو ربما تقطع من عضوك الذكري الختان، وتحتاج إلى عنصر آخر مهم وهو قتل المفارق للجماعة. فإذا أغواك سرا أخوك لتعبد آلهة أخرى قتلا تقتله. ما يميز البشر هو قدرتهم على التقليد أو ما يسمى بالكونفورميزم. عندما صنع أسلافنا الأدوات كان مخترع هذه التقنية واحد أو بضعة أشخاص، لكن الجميع قلدوه. عندما اكتشفت الزراعة كان مكتشفها ربما واحد أو أكثر، وزاد تقليد هذه التقنية حتى ظهرت المجتمعات الزراعية. كذلك كل اكتشاف مثل النار واستئناس الحيوانات واختراع اللغة والكتابة حتى وصلنا إلى الأخلاق. الإنسان الغربي ليس أكثر أخلاقا من الشرقي، هو فقط يقلد ما تعلمه من مجتمعه الذي يحث على التعايش وحرية التعبير والاعتقاد ويرسخ للمساواة بين الناس. مجتمعاتنا المتآكلة ترفض التغير، والسبب هو التعود والتقليد. ما يوجد حولنا، وكما يقول عدنان البليهي المثقف السعودي، عقولنا صناعة محلية، فالإنسان ابن المكان، والعقل تحتله الأفكار الأسبق إليه. وهذه هي الانحيازات، أو هذه هي أحد انحيازات المنطقية التي نعاني منها عند مناقشة بعض الأفكار أو عندما ندخل في ديبيت معين، ويسمى بالأنكورج بايس، أي أن الفكرة الصحيحة هي الفكرة التي اعتنقناها أولا. الأخلاق المعاصرة بنت الترف وبنت المجتمعات المستقرة أمنيا واقتصاديا. عندما تكون المجتمعات مضطربة تحارب من أجل وجودها، لن تتقبل الرأي المختلف والأفكار المختلفة، لأنها هذه المجتمعات تحتاج إلى جنود وعساكر اسمع واطع حتى تضمن نجاة أفرادها. المجتمعات الهادئة تكون أكثر تقبلا للاختلاف، لأن اختلاف آرائك لا يهدد وجودي ولا يعرض حياة أبنائي للخطر. مشكلة الأديان التوحيدية هي أنها كانت تحتاج إلى إله واحد تلتف حوله الجماعة، لأنها كانت تعاني من الاضطهاد وتحتاج إلى هوية جامعة لتقاوم العدو. ترى هذا المعنى يتضح جليا في العهد القديم، حيث أن بني إسرائيل لا يتوحدون في عبادة يهوه رب الجنود إلا عند الحروب، وأيام السلم والرخاء يرجعون إلى عبادة آلهة أخرى. لا يمكن أن تعيش في مجتمع مستقر
وفي نفس الوقت أنت تستمد أخلاقك من أخلاق مجتمع كان يحارب من أجل البقاء.